أما الآن فإلى كلمة وطرح سماحة الشيخ الأستاذ الدكتور محمد تقي العثماني، نائب رئيس دار العلوم، عضو المجلس الفقهي الدولي بكراتشي، وعضو مجلس الفقه الدولي التابع لمنظمة المؤتمر الإسلامي، وعضو المجمع الفقهي التابع للرابطة العالمي الإسلامي، وهو علم مشهود في فقهه واقتصادياته ودعواته ووسطيته وكثير أبحاثه، فندعوه ليقدم أطروحته في هذه الجلسة المباركة حول هذا الموضوع، فقه المعاهدات والمواثيق بالإسلام. فلكم الشكر في هذا الباب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسعادة رئيس الجلسة فضيلة الشيخ أحمد الحداد حفظه الله تعالى، معالي الشيخ شوقي علام مفتي جمهورية مصر، وشيخنا الكبير الشيخ مختار حفظهم الله تعالى جميعا، والعلماء الأفاضل، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا في بداية كلمتي هذه أريد أن أشكر فضيلة شيخنا العلامة عبد الله بن محفوظ بن بية حفظه الله تعالى، الذي وفقه الله سبحانه وتعالى لرفع راية السلم في ظروفنا الحاضرة التي تسيطر فيها الفساد في جميع البلاد، وندعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقه لإحداث السلم الحقيقي في المجتمعات الإسلامية، وليس في المجتمعات الإسلامية فقط، بل في المجتمعات غير المسلمة، لأننا نريد أن يكون هناك سلم عام للعالم كله. كما أني أشكر دولة الإمارات العربية المتحدة على تنظيم وترتيب هذا الحفل الذي يجمع أفلاذ كبد الأمم من مشارق الأرض ومغاربها، وأدعو الله سبحانه وتعالى أن يكون هذا الجمع الكريم يخرج بقرارات ويخرج بأمور تنفع الإنسانية جمعاء. وإن موضوع هذه الجلسة كما هو موجود عندكم هو فقه المعاهدات والمواثيق في الإسلام، وإني قد قدمت في ذلك ورقة موجزة ذكرت فيها أمثلة نيرة للوفاء بالعهود والمواثيق فيما بين المسلمين وفيما بين المسلمين وغيرهم. وإني أقول في بداية كلمتي أننا لو نظرنا إلى شريعة الإسلام الخالدة النيرة رأينا أن حياة الإنسان منذ بدايتها إلى نهايتها هي مرتبطة بعهود ومواثيق،
ليس هناك عهود بين الدول فقط، ليس هناك عهود بين الديانات فقط، بل حتى حينما نسلم ونشهد أن لا إله إلا الله وأن سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهذا عقدنا مع الله سبحانه وتعالى. لا إله إلا الله معنى أننا لا نعبد إلا إياك، ولا نستعين إلا إياك، ولا نخضع لأحكام غير أحكامك. هذا عقد بين كل مسلم وبين الله سبحانه وتعالى. ثم حينما نتقدم في حياتنا العملية، ففي كل خطوة عندنا عقد، وهناك عقد سواء كان ملفوظا أو ملحوظا أو مختزا. هو عقد بين الوالد والولد، عقد بين الزوج والزوجة، عقد بين مسلم ومسلم، عقد بين مسلم وغير مسلم. فالحياة كلها في الواقع مشتملة على عدة أنواع من العقود. ولذلك في مكة المكرمة حينما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة، وكان الصحابة رضي الله تعالى عنهم أجمعين يواجهون ويعانون من الاضطهاد الكبير الذي لم يعهد مثله في التاريخ. وفي تلك الأحيان أيضا جاءت آية من القرآن الكريم في سورة بني إسرائيل، وسورة بني إسرائيل مكية، يقول: وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. حتى في زمن الاضطهاد وزمن المشقة فإن الله سبحانه وتعالى أمرنا بالإيفاء بالعهود، أوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وهذه العهود التي دخل فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم مع الصحابة ومع المشركين، هذه العهود كلها موقرة وكلها محترمة وكلها معمول بها. ثم حينما انتقل رسول الله صلى الله عليه وسلم وهاجر إلى المدينة المنورة، فكما تفضل فضيلة الشيخ شوقي علام حفظه الله، فإنه قد أسس دولة في المدينة المنورة، وهي دولة متنوعة، فيها مسلمون وفيها يهود وفيها بعض النصارى. ولكن إن رسول الله صلى الله عليه وسلم عقد عقودا فيما بين هذه المجتمعات المتنوعة، ووفى بمثل هذه العقود. ولا يوجد في نظري في أي تاريخ، في تاريخ أي من الدولة، أي من المجتمع، أمثلة الوفاء بالعهد كما هي موجودة في تاريخنا الظاهر، والحمد لله سبحانه وتعالى. فمثلا أنا أنقل إليكم قصة واحدة، وهي قصة حذيفة بن يمان رضي الله تعالى عنهما. هو يقول، وهو رواه مسلم ومروي في صحيح مسلم، يقول: ما منعني أن أشهد بدرا إلا أني خرجت أنا وأبي حسين. قال: فأخذنا كفار قريش في الطريق إلى المدينة، قالوا: إنكم تريدون محمدا، فقلنا: ما نريد إلى المدينة. فأخذوا منا عهد الله وميثاقه لنصرفن إلى المدينة ولا نقاتل معه. فأتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبرناه الخبر، فقال: انصرفا نفي لهم بعهدهم ونستعين الله تعالى عليهم. فلنقدر هذه خطورة الموقف بمقاييسنا. أول غزوة يغزوها المسلمون للدفاع عن دينهم وعن أنفسهم، ما قدر الله سبحانه وتعالى أن يحكم بها بين الحق والباطل، مميزا عن هذا عن ذاك، وجعله يوم الفرقان. سينال المسلمون المساهمون في هذه الغزوة من الأجر والمفخرة والشرف في المجتمع الإسلامي الذي لن ينالها أحد بعدهم.
مناضلة 313 شخصا مع 1000 بطل مدجج بالسلاح تجعلهم في أمس حاجة إلى طاقة بشرية ولو بشخص واحد. ولكن ومن جانب آخر فكان هناك يمكن أن يبرر نقض العهد أن هذا العهد كان إكراها من قبل أبي جهل وحزبه وإرغاما، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم نهاهما عن مناقضة هذا العهد لو صح تسميته عهدا في وضوح وصرامة، تجنبا من أدنى شائبة من الجفاء والغدر، وبذلك قد أقام نبراسا مبينا ومثالا نموذجيا رائدا لأمته للتجنب عن الغدر ولو في موقف متأزم ووضع متدهور مثل هذا الوضع في غزوة بدر. الواقع أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس قد أمرنا بالوفاء بالعهد الملفوظ، بل إذا كان العهد أو الميثاق معروفا ملحوظا وليس ملفوظا فإن ذلك العهد أيضا لا بد أن يوفى به وأن لا ينقض. ومثال ذلك في القرآن الكريم ذكره حكيم أمة الشيخ أشرف علي الثانوي رحمه الله تعالى، الذي كان من كبار علماء الهند وقد كتب أكثر من 1000 مؤلف، ترك أكثر من 1000 مؤلف رحمه الله تعالى، وهو قال ذلك ثم كتبه والدي الشيخ المفتي محمد شفيع رحمه الله في كتابه أحكام القرآن، وذلك في قصة موسى عليه الصلاة والسلام حينما قتل موسى عليه الصلاة والسلام رجلا من القبط وهو غير مسلم، وموسى عليه الصلاة والسلام قتله وإن كان ذلك القتل خطأ ليس عمدا، ولكن جعله الرسول موسى عليه الصلاة والسلام ذنبا، فقال إن وعلي ذنب أخاف أن يقتل، لهم علي ذنب أخاف أن يقتلون. فهناك سؤال، كيف صار هذا ذنبا؟ موسى عليه الصلاة والسلام هو رجل مسلم وهذا ليس بينهما عهد ولا عقد، ولكن ذكر حكيم الأمة الشيخ أشرف علي الثانوي رحمه الله وذكره والدي في كتاب أحكام القرآن، وأنه وإن لم يكن هناك عهد ملفوظ ولكنه كان عهدا ملحوظا ومعروفا، وذلك أنه إذا كان هناك مجتمع يسكنه المسلمون وغير المسلمين، هذا مجتمع متنوع كما ذكر الشيخ شوقي، مجتمع يعيش فيه المسلمون وغير المسلمون بأمن وسلام، فهناك بينهم عقد ملحوظ ألا يضر عهد آخر أبدا، ولذلك سمي هذا ذنبا من قبل موسى عليه الصلاة والسلام. وجاء أيضا في سنن أبي داود عن أبي رافع رضي الله تعالى عنه قال: بعثتني قريش إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني رسولا، فلما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ألقي في قلب الإسلام، فقلت: يا رسول الله، إني والله لا أرجع إليهم أبدا، لأني أسلمت الآن فلا أرجع إليهم أبدا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لا أخيس بالعهد ولا أحبس البرد، ولكن ارجع، فإن كان في نفسك الذي في نفسك الآن فارجع. قال: فذهبت ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فأسلمت. لم يكن هناك عهد ملفوظ بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين الذين بعثوا هذا أبو رافع رضي الله عنه، ولكن إن
رسول الله صلى الله عليه وسلم أمره بالرجوع عليهم حتى لا يكون عقدا ما هو يعتبر عهدا عرفا. فهناك يعني أمثلة نيرة في تاريخ الإسلام لا تكاد تجدها في أي مجتمع. وأخيرا أقول سيدنا معاوية رضي الله تعالى عنه جاء في أبو داود ويقول: كان بين معاوية وبين الروم عهد، وكان يسير نحو بلادهم، حتى إذا انقضى العهد غزاهم، فجاء رجل على فرس أو برزون وهو يقول: الله أكبر الله أكبر وفاء لا غدر. فنظروا فإذا هو عمرو بن عبسة رضي الله تعالى عنه، فأرسل إليه معاوية فسأله: لماذا تقول وفاء لا غدر؟ فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من كان بينه وبين قوم عهد فلا يشد عقده فلا يشد عقدة ولا يحلها حتى ينقضي أمدها أو ينبذ إليهم على سواء. فرجع معاوية من الأرض التي تفتتحها إلى ذلك الوقت، وأرجع تلك الأرض إلى الروم. مثل هذه الأمثلة لا تكاد توجد في أي مجتمع إلا في مجتمع المسلمين. وأخيرا حلف الفضول الذي عقد من أجله هذا الحفل الكريم، وحلف الفضول كان قد دخله رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل بعثته، ثم بعد بعثته قال: لو دعيت إلى مثل ذلك الحلف فإني أجيبه. وذلك حلف الفضول قال لنصرة المظلوم سواء كان مسلما أو غير مسلم. فهذا حلف الفضول هنا بس أذكر نقطتين وأستودعكم الله. النقطة الأولى هي أن حلف الفضول كان بين المسلمين وغير المسلمين، وفي ما بين جميع الدول وجميع القبائل وجميع الأحزاب. فقالوا: نحن ننصر مظلوما ما بل بحر صوفة. وهذا الحلف قد دخل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم بعد نبوته أيده وقرره. فمثل هذا الحلف، حلف الفضول، هو كان المفروض أن تقوم الأمم المتحدة بالوفاء بمثل هذه العهود. وإن مواثيق الأمم المتحدة هي مقصودها مثل مقصود حلف الفضول، ولذلك كان ينبغي أن تكون الأمم المتحدة رائدة لمثل هذه المواثيق لنصر المظلوم أينما كان وأيما كان أي من كان. فلا بد أن يكون هناك هذه المواثيق تنصر المظلوم. ولكن الحقيقة المؤسفة جدا هي أن الأمم المتحدة حتى الآن لم تستطع أن تنصر المظلومين والمستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. المؤسف أن الأمم المتحدة حتى الآن هي في أيدي أولي الطاقة، أيدي أولي القوة، أما المستضعفون والضعفاء فإنه لا صوت لهم عند الأمم المتحدة. نعم، إنها قد عملت بعض الأمور الخيرية ونحن نشكرها على ذلك، ولكننا نريد أن تقوم الأمم المتحدة بمثل هذا الحلف، حلف الفضول، وينصر المظلوم أينما كان، سواء كان مسلما أو غير مسلم، سواء كان مسيحيا أو يهوديا أو هندوكيا ولكن لا بد أن يكون هناك نصرة للمظلوم. هذه نقطة واحدة. النقطة الأخيرة، أنا في الواقع استغربت جدا من كلام فضيلة الشيخ المفتي شوقي علام حفظه الله تعالى. استغربت ودهشت
حينما سمعت أنه عمل مسحا للفتاوى الصادرة في العالم في التعايش والتعامل بين المسلمين وغير المسلمين، وذكر أن تقريبا 90% تمنع التعامل مع غير المسلمين. أليس كذلك يا شيخ؟ 90% تمنع التعايش والتعامل مع غير المسلمين. والله ما كنا نعرف ذلك. والله يعني حسب علمي العلماء كلهم مجمعون على أن التعايش السلمي مع غير المسلمين هو واجب من واجبات الشريعة، وهو ليس ممنوعا ولا مكروها، بل هو محبذ مستحسن أن يكون هناك تعايش سلمي. ولكن إذا كانت هذا التعايش يعني يبنى على هدم الحدود الدينية فيما بين المسلمين وبين غير المسلمين، فهذا هو الذي منعه الفقهاء. أما أن يكون المسلمون وغير المسلمين يعيشون في دولة آمنين مطمئنين، فهذا من المقاصد الأصيلة للشريعة الإسلامية. ولكن ينبغي أن لا نمزج بين الأديان حتى ترتفع الحدود فيما بين الإسلام وغير الإسلام. فلذلك الذين منعوا، فيما أظن والله أعلم، الشيخ يعلم بما أنه قد عمل مسحا، ولكن الممنوع عندنا عند الفقهاء هو أن يكون الإنسان يدخل في شعائر دينهم. أما التعايش السلمي فلا يأباه أحد ولا يمنعه أحد، والذين أفتوا بذلك هم ممكن أن يكونوا من الشواذ أو هو فتوى شاذة قد صدرت من بعض الجهات، وهذه الفتوى نذمها ذما ذريعا أن تكون مثل هذه الفتوى صادرة في عالم الإسلام مما يشوه وجه الإسلام أمام غير المسلمين. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.